السلام عليكم، مرحبا بكم في الصفحة ديال نبيل ديبوا. تابوناو باش يبقى وصلكم دائما الجديد. دونك كما درنا في الحصه اللي فاتت درنا الكور اللي تكلم به الاخ الشرقاوي، وكما وعدتكم غادي ندير لكم ليكزارسيس في الجيستيون فينانسيير. Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Hier nous avons traité le cours de la gestion financière, le troisième chapitre, les moyens de financement. اليوم إن شاء الله غادي نديرو واحد l'exercice concernant les moyens de financement. Voilà, ها هو l'exercice. La société anonyme Nabil cherche le mode de financement le moins coûteux pour un équipement destiné à un nouveau laboratoire qui teste le matériel de haute tension. On vous fournit les informations suivantes. Alors les informations هما هادو. عندنا le coût d'acquisition 8,500,000 درهم. La durée d'utilisation غادي نستعملوه 5 ans, c'est-à-dire la durée d'amortissement ديالو هي 5 ans. Le mode d'amortissement غادي نديرو l'amortissement constant. ابري ان شاء الله نقدروا نديروا شي اكزرسيس اخر اللي غادي نشوفوا فيه لو مود دامورتيسمون اللي هو ديغريسيف. مي هاد ليكزرسيس غادي نخدموه بلو مود دامورتيسمون كونستون. Alors, deux modes de financement envisagés. Soit le premier mode, le financement mixte. Deuxième mode, c'est le financement par crédit bail. Concernant le mode de financement mixte, c'est-à-dire une partie autofinancement et l'autre partie par emprunt. Concernant l'autofinancement, 52% du montant de l'investissement. يعني 52% من le coût d'acquisition. يعني 8,500,000. و 48% du montant de l'investissement. يعني 48% من هاد 8,500,000 هي financement par emprunt. aux conditions. Les conditions هو إي يعني le taux d'intérêt 10% remboursable sur 5 ans. Concernant le deuxième mode, financement par crédit bail avec versement de 5 redevances annuelles d'un montant de 1,500,000 درهم chacune. C'est-à-dire que غادي ناخدو crédit bail غادي نديرو فيه 5 ديال لي redevances annuelles, c'est-à-dire loyer. كل عام غادي نبقاو نخلصوا ليهم واحد اللوايي ديال 1,500,000 درهم سنويا لمده ديال 5 سنين. لوطو داكتياليزاسيون عطاونا 12% اللي غادي نخدموا بها سواء في هذا لو مود فينانسمون ميكست ولا في المود الثاني ديال الكريدي باي 12%. بالنسبه لليس يعني لامبو سور لا سوسيتي كاينه 31%. alors la question déterminer le mode de financement le moins coûteux pour la société. Alors من بين هاد جوج ديال لي مود اللي هي فينانسمون ميكست او فينانسمون بار كريدي غادي تشوف لونتربريز اش من مود غادا تختار اللي غادي يكون موان كوتو يعني ما غاديش يكلفها بزاف. الوغ حاولوا نتوما في هذا الوقت هذا ديروا بوز وتخدموا ليكزيرسيس ديالكم ايطاب بار ايطاب اي من بعد غادي تقارنوا مع هاد الشيء هذا اللي درنا حنا في هاد ليكزيرسيس وفي هاد لا كوريكسيون. الوغ هنا غادي نبداو لا كوريكسيون. بالنسبه للبروميي مود كما كتشوفوا قلنا 52% اوتو فينانسمون, سيتادير غادي ناخذوا لو كو داكيزيسيون ولا المونطون دانفيستيسمون اللي هو 8,500,000 غادي نضربوها في 52% غادي تعطينا 4,420,000. بالنسبه ل 48% اللي بقات اونبران, سيتادير غادي نشدو 8,500,000 فوا 48% إيكالا 4,80,000. الوغ اول حاجه غادي نحسبوا لامورتيسمون. قلنا غادي يكون عندنا هذا امورتيسابل سور 5 ans, سيتادير لو مونطون دانفيستيسمون ولا الكو داكيزيسيون اللي هو 8,500,000 ديفيزي سور 5 إيكالا 1,700,000. 1,700,000. اول حاجه غادي نحسبوا ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون لاننا غادي نحتاجوها كتساوي لامورتيسمون فوا ليس. بالرغم من هنا راه عندنا غير 48% ديال لومبران, راه ما غاديش ناخذوا الامورتيسمون بالنسبه ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون غادي ناخذوا على المونطون كامل اللي هو 8,500,000. حسبنا لامورتيسمون لقيناها 1,700,000. الوغ غنضربوها في ليس
لان ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون ايغالا لامورتيسمون فوا ليس كي ايغالا 1,700,000 فوا 31% اللي كتساوي 527,000. اما ملي غادي نجيو لهنا لومبران غادي ناخذوا غير البارتي سولمون ديال لومبران اللي فيها 8,500,000 مضروبه في 48% اللي كتساوي 4,080,000. فحال هذا هو لومبران اللي شدات لونتربريز. اذا غادي نجيو غادي نديرو الكابيتال ريسبوندو يعني في لا بروميير اني غتكون عندنا هذا المونطون هذا اللي هو كامله. اول حاجه غادي نحسبوا لامورتيسمون ديال هاد المونطون هذا اللي هو 4,080,000. الا شديناها وقسمناها سور 5 غادي تعطينا 81,600. عاودوا تاكدوا منها ديروا الكالكيل ديالها. غتشدوا 4,080,000 غادي نقسموها على 5 غتعطيكم 81,600. وهنا راه بغينا نخدموا بلامورتيسمون اللي هي كونستون، الور غادي نخليوها كونستون في لي 5 اني كاملين. العام الاول 816,000، العام الثاني 816,000، العام الثالث، العام الرابع والعام الخامس. لا ديغنيا غاني سانكياماني حتى هي غتبقى فيها 860,000. الور ملي غادي نجيو الكابيتال غيستون دو، ملي كنبغيو ندوزو للدوزيام اني كنشوفوا هذا الكابيتال اللي كان عندنا في لا بروميير اني كنقصوا منها لامورتيسمون سيتادير 4,080,000. الا نقصتوا منها لامورتيسمون اللي هي 816,000 راه غتعطيكم 3,264,000. ملي غنبغيو ندوزو للتروازيام اني غادي نعاودو نقصوا لامورتيسمون اللي هي 816,000 غادي تعطيكم 2,448,000. ملي غنبغيو ندوزو للكاتريام اني ديما كنقصوا لامورتيسمون ديال هذا العام هذا هو يعني شحال بقى عندنا لان سميتو كابيتال غيستون دو داكشي اللي بقى من بعد ما كنحيدوا لامورتيسمون. اذا غتبقى لكم هنا 1,632,000 اللي حيدنا منها 816,000 غادي تبقى لينا 816,000 في العام الاخر. ملي كتحيد منها 816 بحال كيبقى عندك زيرو، يعني صافي راه هذاك الكابيتال راه تامورتيسا 100%. هذا فيما يخص لامورتيسمون راه كلير وعاديه وباينه. وبالنسبه للكابيتال غيستون دو غادي ندوزو للانتيري. الانتيري راه واضح عندكم الانتيري فوالا اش غادي يساوي لينا. غيساوي لينا هاد المونطون اللي كاين عندنا في الكابيتال غيستون دو وكنضربوه في اللوطو دانتيغي راه حنا شفناه في الاول اللي هو 10%. فوالا هنا درنا 10% باش تكون سهله حتى في الكالكول. الا لاحظتوا ملي كنضربوا في 10 وكنقسموا على 100 يعني بحال كتقسم على 10 يعني غادي تبقى تحيد غير زيرو. هنا كانت عندنا 4,080,000 بحال غتولي عندنا 408,000. في العام الثاني عندنا 3,264,000 غتحيد زيرو غتبقى لك 326,400. المهم شنو كدير كتاخذ 4,080,000 غتضربها في 10 وغتقسمها على 100 غتعطيك الانتيري ديال العام الاول. دوز للعام الثاني غتشد 3,264,000 غتضربها في 10 وغتقسمها على 100 باش تعطيك الانتيري ديال العام الثاني. بالنسبه للعام الثالث كنشدوا هذا الكابيتال هنا كنضربوه في 10% كنضربوه في 10 وكنقسموه على 100 باش يعطيك هذا الانتيري هذا هو. وبنفس الطريقه حتى كنوصلوا الاخير غادي تشد 816,000 غادي تضربها في 10 وغادي تقسمها على 100 وغتعطيك هذا المونطون هذا ديال لانتيري. الور حنا دابا شرحنا كيفاش لامورتيسمون كنحصلوا عليها، كيفاش كابيتال غيستون دو كنحصلوا عليه من لاني 1 لاني 2 لاني 3 لاني 4 اي لاني 5. دابا غادي ندوزو لانويتي. فوالا ها هي لانويتي هنا كما كتشوفوا كتساوي هي لامورتيسمون بلس لانتيري. يعني غادي نشدو لامورتيسمون 816,000 زائد 408,000 غتعطيكم 1,224,000. العام الثاني غادي تشد عاوتاني 816,000 هانتوما كما كتشوفوا لامورتيسمون زائد لانتيري 816,000 زائد 326,400 غادي تساوي لكم 1,142,400. بنفس الطريقه غتشد هاد لامورتيسمون زائد هاد لانتيري غتعطيك لانويتي. لامورتيسمون ديال العام الرابع
زائد لانتيري ديال العام الرابع غيعطينا لانويتي ديال العام الرابع. وبنفس الطريقه حتى نوصلوا للعام الخامس اللي هي السانكيام اني لا ديغنييغ اني. يعني غتشد لامورتيسمون ديال العام الخامس زائد لانتيري ديال العام الخامس، وغادي يعطينا لانويتي ديال العام الخامس والاخير. الور من بعد كاين اللي كيدير بحال ما كوا طابلو غير حد هنا حد لانويتي، وكيولي يدير طابلو اخر اللي كيدير فيه ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون ولا ليكونومي فيسكال سور انتيري ولا ديكيسمون غيال ولا ديكيسمون غيال اكtualisé. ديك الساعه غادي ديروا نتوما داكشي اللي كترتاحوا فيه، وراه ممكن ديروا هادشي كاملو في طابلو واحد. اولا ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون ايكال كوا، ها نتوما كما كتشوفوا العلاقه هنا ها هي ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون ايكال لامورتيسمون فوا ليس، يعني سيتادير فوا لامبو. وبالنسبه عاوتاني ليكونومي فيسكال سور انتيري ها هي ايكال لانتيري فوا ليس. يعني ملي تبغي تخدم شي حاجه حاول تحط قدامك هاد العلاقات كاملين لانك كتحتاجهم. الور ليكونومي فيسكال سور انتيري كتساوي لانتيري فوا ليس. الور حنا حسبنا لامورتيسمون هما عندكم كاملين، لي زانتيري هما عندكم كاملين. دابا غادي نبقاو نضربو في ليس. ليس راه كنا عطينا لكم هنا في ليكزيرسيس فوالا كما كتشوفوا ليس ايكالا 31%. دابا كنجيو بغينا نحسبوا ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون. شوف غادي تاخذوا 816000 اللي هي لامورتيسمون فوالا لامورتيسمون باردون ها هي فوا ليس، يعني فوا 31%. يعني غادي تشدوا 816000، ولكن هنا ما كناخذوش غير البارتي سولمون. الا خدينا غير البارتي سولمون هنا ديال لامورتيسمون غير ديال لومبران يعني ما غتعطيناش 527000، وبالتالي خاصنا نكونوا مضطرين اننا نديروا واحد طابلو اخر خاص غير بلوطو فينونسمون باش نحسبوا ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون كونسيرناو هاد لوطو فينونسمون. الور باش نيفيتيو ما نديروش واحد طابلو اخر كنشدوا لامورتيسمون ديال الكو داكيزيسيون طوطال يعني كاملو اللي هو عندنا 800 و500 الف كنقسموها على 8 المليون عفوا و500 الف كتقسم على 5 باش تعطيك هاد لامورتيسمون. وهاد لامورتيسمون هادي فوالا هي اللي كنضربوها في ليس اللي غتعطينا 1,700,000 نضربوها في 31% باش تعطينا 527,000. داكشي علاش قلت لكم ديروها في الاول وحطوها هنا باش ما تغالطش ليكم تجيو تاخذوا غير هاد لامورتيسمون ديال هنا. راه ممكن تاخذوا غير هاد لامورتيسمون وتضربوها في ليس وتعطيكم ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون اللي ما كتساويش هاد لا فالور ديالها، ولكن غادي تكون مضطر انك تحسب ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون على هاد البارتي الاخرى ديال 52%. الوغ حنا كنشدوا كامله لامورتيسمون كامله يعني من لو مونطون توتال دانفيستيسمون او كنضربوها في ليس باش نحصلوا على هاد لامورتيسمون هادي هي اللي 527,000. اذا هذه 527,000 ها كيفاش حصلنا عليها 1,700,000 اللي هي لامورتيسمون فوا 31% اللي هي ليس. الور هذه هي ليكونومي فيسكال سير امورتيسمون. دابا من وراها غادي ندوزو ليكونومي فيسكال سور انتيغي اللي قلنا ها نتوما كما كتشوفوا ليكونومي فيسكال سور انتيغي كي ايغالا لانتيغي فوا ليس. غادي تبقى تشد لانتيري فوا ليس اللي هو 31%. غادي نجيو للعام الاول غادي تشدوها هو لانتيري 408,000 ياك. هانتوما غادي نشوفوا هنا ليكونومي فيسكال سور انتيري ديال البروميير اني فوالا ايغالا كوا ايغالا 408,000. يعني انتبهوا معايا هنا راه قلنا ديال البروميير اني الو خاصك تشد لانتيري ديال البروميير اني وغادي تضربوا في ليس اللي هو 31%. هذه اللي درتوها في الآلة حاسبة وحسبتوها غادي تلقاوها كتساوي 126,480. فوالا ها هي 126,480. لا بغيتي دوز عاوتاني ديال الدوزيام اني دابا العام الثاني اش غادي تساوي لينا لانتيغي ديال العام الثاني اللي هو 326,400 وديما كنضربوها فوا ليس
اللي هي 31%. فوالا الى خرجتو غادي تخرج لكم ايكالا 101 و184 الف. الور بنفس الطريقه غادي ندوزو للعام الثالث، يعني غادي نشدو لانتيري ديال العام الثالث وغادي نضربوه فوا ليس اللي هو 31% باش يعطينا ليكونومي فيسكال سور انتيري. عاوتاني هنا غادي ناخدو لانتيري ديال العام الرابع وغادي نضربوه في ليس وغادي نحصلوا على ليكونومي فيسكال سور انتيري. والعام الخامس كذلك غادي تشد هاد لانتيري اللي عندك هنا اللي هو 81600 وغادي نضربوه في 31% اللي هو ليس وغادي نحصلوا على 25296. الور بعد ما كنحسبوا ليكونومي فيسكال سور انتيري وليكونومي فيسكال سور امورتيسمون وليكونومي فيسكال سور انتيري، كتجي المرحله ديال اننا نحسبوا الديكيسمون غيال. فوالا الديكيسمون غيال ها هو خاصكم تحطوه قدامكم ديما، غيساوي لكم لانويتي اللي ديجا كالكولي ناقص ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون ها هي ناقص ليكونومي فيسكال سور انتيري ها هي. الور دابا كتجيو غير كتحسبوا عمليات حسابيه بالكالكولاتريس، حاولوا ما تغلطوش. غادي تاخذ لانويتي اللي هي 1,224,000 ناقص هاد ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون اللي هي 527,000 ناقص هاد ليكونومي فيسكال سور انتيري اللي هي 126,480. الى حسبتي هاد لانويتي ناقص ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون ناقص ليكونومي فيسكال سور انتيري بالنسبه للبروميير اني غادي تلقى في الديكيسمون غيال 570,520. غادي نجيو للدوزيام اني بلا ميم ميثود لانويتي اللي هي هاد المونطون هذا 1,142,400 غادي تنقص منها ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون 527,000 وغادي تنقص منها ليكونومي فيسكال سور انتيري اللي غادي تساوي ليك 101,184 اللي غادي تساوي في الديكيسمون غيال 514,200. الور بنفس الطريقه غنشدو لانويتي موا ليكونومي فيسكال سور امورتيسمون موا ليكونومي فيسكال سور انتيري عطينا الديكيسمون غيال. الكاتريام اني ميم ميثود و لا سانكيام اني اللي هو العام الاخير غادي تشد هاد لانويتي وغتنقص منها هاد ليكونومي فيسكال اللي كتبقى فيكس سور امورتيسمون. نورمالمون خاصها تكون فيكس لان لامورتيسمون حتى هي كتكون كونستون وغادي تنقص منها هاد ليكونومي فيسكال سور انتيري وغادي تلقى الديكيسمون غيال. صافي عادي ها هي العلاقه ديال الديكيسمون غيال. الور من بعد ما كنلقاو الديكيسمون غيال هذا هو اللي عندنا به حنا الغرض خاصنا نوصلوا ليه اللي هو الديكيسمون غيال اكتواليزي، هو اللي غادي نديروا ليه لا سوم ديالهم كاملين في لي 5 اني باش نعرفوا شحال لو كو توتال بشحال غيطلع لينا هاد لانفستيسمون هذا هو. اذا غادي ناخذوا الديكيسمون غيال اكتواليزي. فوالا ها العلاقه ديالو مهمه جدا، هو هذا اللي كيساوي لينا الديكيسمون غيال اللي ديجا كالكولي وكنضربوا فوا 1 بلس لو طو داكتياليزاسيون على بويسونس موان ان هما لي زاني. الا كان العام الاول نضربوا اس ناقص 1، العام الثاني اس ناقص 2، العام الثالث اس، المهم جيسكا ان على بويسونس موان ان. الور الديكيسمون غيال عندنا 1 ها هي بلس لو طو داكتياليزاسيون راه كاين عندنا ها هو عطيتو لكم هنا. لاحظوا طو داكتياليزاسيون ايكالا 12%. هنا راه تنديروا الديكيسمون غيال اكتواليزي. فيت اتونسيون تقدر تجي وتاخذ هنا تعوض باي بلوطو دانتيري. لا حنا هنا كنهضروا لوطو دانتيري كنحسبوا غير سولمون بوغ كالكولي لانتيري، اما هاد لوطو داكتياليزاسيون هو اللي كنحسبوا ملي كنبغيو نديروا لاكتياليزاسيون. هنا ملي كنبغيو اكتواليزيو لي ديكيسمون غيال هنا فين كنستعملوا لوطو داكتياليزاسيون اللي هو 12%. الور العلاقه باينه وواضحه، ديكيسمون غيال اكتواليزي ايغال ديكيسمون غيال فاكتور 1
plus l'auto d'actualisation à la puissance moins n. غادي نجيو للعام الاول. شوفوا معايا مزيان، بغينا الديكيسمون ريال اكتواليزي، يعني غادي نشدو الديكيسمون ريال كي ايغالا 570,000 et 520 فوا، يعني غنشدو 570,520 فوا واحد فوالا زائد 12% أس العام الأول دابا. إذا غنديرو أس ناقص واحد. كالكولي عافاك دير في الكالكيلا وخرج لا فالور، غتخرج ليك هي هادي 509,392.85. أنا راني حسبت وعاودت حسبت باش هادشي ما يكونش غلط. المهم لا ميثود اللوجيك هو هذا. الا كان شي ايرور غير في الحساب ماشي مشكل. المهم انت العلاقه اللي غدير هو انك غادي تشد 570,520 وغدير في واحد زائد 12%، كتبها في الآلة الحاسبة، أس ناقص واحد، غادي تلقاه هو 509,392.85. غنجيو للعام الثاني، غادي تاخد عاوتاني ديكيسمون غيال هذا اللي هو 514,216 ديما عامل واحد زائد 12%، ولكن غدير أس لأنه العام الثاني أس ناقص جوج. غنجيو للعام الثالث، غنقولوا بأن الديكيسمون غيال اكتواليزي اش كيساوي لنا؟ هو هاد الديكيسمون غيال 457,912 نضربها في واحد زائد 12% أس ناقص 3. وغادي نبقاو بنفس الطريقة حتى نجيو للعام الأخير هذا اللي هو العام الخامس. غادي تاخد ديكيسمون غيال ديال السانكياماني، هاد ديكيسمون غيال ديال السانكياماني فاكتور 1 بلس لوطو داكتياليزاسيون اللي هو 12% أس ناقص 5 اللي غيعطيك 195,934.76. فوالا هنا غادي نحسبوا هاد لا سوم ديال لي ديكيسمون غيال اكتواليزي شحال كيساويو، لاننا غادي نحتاجوهم في لو كو توتال. فوالا لاننا غادي نحتاجوهم في لو كو توتال. اذا غادي تشد ديكيسمون غيال اكتواليزي ديال العام الاول هذا زائد ديكيسمون غيال اكتواليزي ديال العام الثاني زائد ديكيسمون غيال اكتواليزي ديال العام الثالث زائد ديكيسمون غيال ديال العام الرابع زائد ديكيسمون غيال اكتواليزي ديال العام الخامس. الا جمعتيهم في الآلة الحاسبة وحسبتهم غادي تلقاهم كيساويو 1,696,419.2. فوالا دابا غادي نجيو غادي نحسبوا لو كو توتال. لو كو توتال بشحال طلع لينا هادشي هذا هو اش كيساوي l'ensemble ديال لي ديكيسمون غيال اكتواليزي بلس لوطو فينونسمون، c'est-à-dire le montant d'autofinancement. فوالا ها انتوما لا سوم ديال لي ديكيسمون غيال اكتواليزي راه قلت لكم غادي نحتاجو هو هذا هنا حاسبينو 1,696,419.2 زائد المونطون ديال لوطو فينونسمون ها هو حسبناه هنا هو 52% من الكو داكيزيسيون ولا من المونطون دانفيستيسمون، ها هو اللي لقينا 4,420,000. الور غادي نشدو لا سوم ديال هادو زائد 4,420,000 كما كتلاحظوا غادي نلقاوها ها هي كتساوي لينا 6,116,419.2 درهم. هذا هو لو مونطون ولا لو كو توتال ا سيبورتي باغ لونتربريز. حنا لقينا لو كو توتال بالنسبه لواحد الفينونسمون اللي هو ميكست اللي شفنا 52% منه اوتو فينونسمون و 48% امبران. دابا غادي نشوفوا شحال لو كو توتال ا سيبورتي باغ لونتربريز لورسكيل فينونس هاد لانفستيسمون ديالها باغ كريدي بايل، باش نديروا واحد لا ديفيرونس بيناتهم. وراه لو كو اللي صغير راه هذاك هو اللي غادي دير لونتربريز هو اللي غادي تختار، لانه هو لو موان كوتو اللي غي مينيميزي لو كو. وملي كنقولوا لو كو توتال يعني راه سوسون دي شارج ا سيبورتي باغ لونتربريز، وكما كتعرفوا راه لونتربريز فيز توجور ا مينيميزي لي شارج. الور غادي تشوف اللي فيه لو كو توتال صغير هو اللي غتختار. حنا دابا لقينا
بالنسبه لهذا لقينا قلنا بان لوكو توتال الفينونسمون ميكس 6,116,419.2. اي مانتنون اون